مثلا نسيتيو عليه parce que علي يقولوا بلي علي بن شيخ هذا يعرف كلش، غير هو اللي على بالو. يقول لك même لو كان تقول له غدوه راح تقرا، يقول لك انا مازلت نقرا، انا نعرف. لا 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 لا، c'est faux، ماشي كلام تاعو هذا، ماشي كلام هذا كلام. انا نجاوبك رضوان. ما احنا صحابه ما نقبلوش من الكلام تاعو هذا. Premièrement، كي نتكلم ننجم نتكلم على صالح وجمع la génération هذه، parce que الامور كي تمشي على قانها. حنا قبل ما نحبسوا football ولا كي حبسنا football، ترفد واحد ال 200 واحد، شحال كاين؟ ما كاين بزاف، وتبعتهم لاوروبا. او البالون كيش نعرف البالون، ايه نقولها ونزيد، نعرف البالون. تبعتهم لاوروبا، 10 هنا، 5 ليه، 5 ليه، ومن بعد كي يجيو هما اللي يدخلوا في ال football. واللي يحبوا عليها، اللي يحبوها، parce que c'était pas tout le monde. اللي كانت عنده، اللي كان باغي يولي مدرب. كيما عبد القادر حور مثلا يحب.